السلام عليكم حبوباتي، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كي بقيتو؟ اموركم مزيانه؟ كلشي مزيان الحمد لله. معكم صباح اللي غادي نقدم لكم طويجن ديال اللحم بالرز والحمص اللي تيجي رائع وجميل ومن داكشي الرفيع، وبغيتكم تدوزوا معايا باش تشوفوا المقادير. السلام عليكم حبوباتي، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كي بقيتو؟ اليوم ان شاء الله غادي نجيكم بواحد الطبق اللي هو رائع في هذا البرد. عندنا هنايا 3 طريفات ديال اللحم، نبداو على بركة الله. وعندنا هنا راس ديال البصله مشلط، عندنا هنا راس ديال الثومه، غير فص واحد، غير فص ديال الثومه. وعندنا هنا العطريه، هانتوما كما كتشوفوا عندنا الملحة، عندنا سكينجبير، عندنا البزار، عندنا الخرقوم، عندنا الكمون، عندنا التحميره، وعندنا راس ديال معلقه القرفه. نديروه على بركة الله. ودابا غادي نديرو الزويته ديالنا. عندنا هنايا كاس، هانتوما كما تشوفوا مخلط بالبلديه والروميه. نديرو هادشي يتشحر ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما كما تشوفوا الطنجره ديالنا هي تشحرت، الحميمة ديالنا تشحرت. دابا غادي نزيدو الحميمصات اللي حنا فرقناهم. غادي نزيدو راس ديال الثومه هكا صحيح، نزيدو قبيطه د الربيط، قزبر معدنوس. وإلا عندكم السمينه زيدوها سمينه، ما عندكمش بلاش، السمن على حسب الذوق وصافي. هي تشحرت لنا وزدناها مريقه. ودابا هنايا كما تشوفوا عندنا رزيمه ديال، عندنا هذه فاصمه طايبه جديدة، هانتوما كما تشوفوا حليتها من القجر ديالها طايبه، ودابا وصبنتها. ودابا غادي ندرت فيها الروز وغادي نكرفها مرخوفه هكايا، متزيروهاش باش يلقى الروز فين يتنفخ، باش ما تحناش. هانتوما غادي نديروها هكا وسط المريقه نخليوها. ودابا غادي نسدو عليها واحد شوية ونتلاقاو ان شاء الله ملي نحلو القهوة ديالنا. هانتوما كما تشوفوا الطنجره ديالنا هي وجدت، نصبو على بركة الله. غادي نزيدو الرويزه ديالنا، الروز ديالنا اللي درنا في الرزينه طاب فاصمه. صافي هانتوما كما تتشوفوا بالصحة والراحة، وان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وحاولوا تجربوه راه تيجي زوين ورائع، وبالصحه والراحة. ونتلاقاو في حلقة اخرى شي واحدة اخرى.